لقد اختلفت مع سالم. ها لقد اختلفت مع سالم. ها لقد اختلفت مع سالم. لقد اختلفت مع سالم. لقد اختلفت مع سالم. ها مع سالم مرة أخرى. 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 أجل يا جدي. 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 لقد زاد الأمر عن حده. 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 هم. أخبرني بما حصل. أخبرني بما حصل. أخبرني بما حصل. أخبرني بما حصل. هم. أخبرني بما حصل. لقد كنا أنا وسالم أصدقاء. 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 حتى جاء اليوم. حتى جاء اليوم. حتى جاء اليوم. حتى جاء اليوم. حتى جاء اليوم الذي اخترناه فيه عريفا على الصف. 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 أجل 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 أجل. أجل. وكنت سعيدا لأجله على ما أظن. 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 ما الجديد؟ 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 لقد تغير كثيرا. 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 أصبح يطلب منا القيام بمهامه. أصبح يطلب منا القيام بمهامه. وأصبح يطلب منا القيام بمهامه. أصبح يطلب منا القيام بمهامه. أصبح يطلب منا القيام بمهامه. ومن يعترض. ومن يعترض. ومن يعترض. ومن يعترض. ومن يعترض يجد اسمه في قائمة المعاقبين. ها يجد اسمه في قائمة المعاقبين. ها يجد اسمه في قائمة المعاقبين. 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 ها أبهذه السهولة؟ أبهذه السهولة؟ أبهذه السهولة؟ بهذه السهولة؟ أبهذه السهولة؟ لقد اختلفت مع سالم. ها مع سالم مرة أخرى. أجل يا جدي. لقد زاد الأمر عن حده. هم. أخبرني بما حصل. لقد كنا أنا وسالم أصدقاء. حتى جاء اليوم الذي اخترناه فيه عريفا على الصف. أجل. وكنت سعيدا لأجله على ما أظن.
ما الجديد؟ لقد تغير كثيرا، أصبح يطلب منا القيام بمهامه، ومن يعترض يجد اسمه في قائمة المعاقبين. ها؟ أبهذه السهولة؟